طبعا شكرا المركز المسبح، مثل ما تشوفون هياتهم وراي. شكرا لمركز المسبح لتعاونهم وياي وقام الدعوة على علي الشريفي والشاعر مصطفى. شكرا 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 لكل الضباط على راسي وتحت. طبعا شكرا المركز المسبح، مثل ما تشوفون هياتهم وراي. شكرا لمركز المسبح لتعاونهم وياي وقام الدعوة على علي الشريفي والشاعر مصطفى. شكرا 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 لكل الضباط على راسي وتحياتي لاهل الداخلية. عمي كفو. ابوي شلون ما يوقفوا لي؟ غير انا بنت هذا البلد. اذا مو الداخلية توقف لي والحكومة كلها توقف لي، من يوقف لي؟ انا عراقية، انا بنت هذا البلد، انا علوية موسوية، انا بنت عشائر، انا بنت نسب، انا بنت فصل، انا ارجع للنبي محمد، مو بنت العاهرين. عبالة كل الناس يضحك عليهم ويندق وياهم، ولك الا بنين الموسوي، الا بنين الموسوي، تربات سادة وقحين، يندق ويانا مرة يندق ويا 10 مرات. ماشي، بنين الموسوي خط احمر انت وهذا مصطفى اللوقي مالتك الخدام.